السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات مركز أوتوترونكس. قبل ما نبدأ الفيديو خلونا نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله النهاردة هنستعرض مع بعض الجهاز الجديد بتاعنا كار ألارم تيستر. الجهاز ده وظيفته اختبار وبرمجة أجهزة الإنذار التجارية أو الصيني اللي هي زي الولف والسباي والسيمفوني، الكود ألارم. في أجهزة كتير موجودة في السوق ممكن الجهاز ده يشتغل عليها. في البداية كده هنشرح مع بعض الزراير اللي احنا شايفينها هنا مع بعض. أول زرار من اليمين ده زرار أو المفتاح اللي هو الكونتاك، كده كأنك فتحت كونتاك واديت أمر كونتاك لجهاز الإنذار. ده البطارية، ده المفروض أول حاجة بندوس عليها خالص. كده أنا وصلت كهرباء وأرضي لجهاز الإنذار، بيديني هنا انديكيشن إن الجهاز وصله كهرباء. تالت واحد هنا ده الفرامل، وبعد كده الباب. لما بندوس عليه برضه بيديني انديكيشن فوق ان الفرامل كده الاشاره بتاعت الفرامل راحت لجهاز الانذار. نفس الوضع مع الباب. ده كده وظيفه الاربع زراير بتوعنا دول. طيب السبع ليدات اللي موجودين معايا هنا فوق، اول واحد فيهم فصل محرك. ده وظيفته ان هو بيكون امر خارج من جهاز الانذار، بيدي امر الكتاوت او ريلي عشان خاطر يفصل دواره المحرك. بمعنى انا قفلت العربيه بجهاز الانذار، يبقى العربيه مش هينفع تشتغل الا لما ادي امر فتح للعربيه. تاني واحد الشنطه، ده نفس الوضع كده، هيديني انديكيشن ان الجهاز بتاع الانذار بيديني امر للشنطه ان هي تفتح. هنا السرينه، طبعا الجهاز مزود ببزر او حاجه بتدي صوت بتحاكي موضوع السرينه. لما الجهاز بيدي لك امر للسرينه، المفروض ان اللمبه دي بتنور او الليد ده بينور وبتسمع صوت من البزر اللي موجود. الاثنين دول الاشارات بيعتبروا زي الاشارات بتاعه العربيه. الاثنين بقى اللي فوق عندي ده امر فتح للسنتر وده امر اغلاق للسنتر. طيب ده كده كان شرح سريع للواجهه بتاعه الجهاز. الجهاز عندي من هنا زي ما احنا شايفين مع بعض سوكت، وده الباور ادابتور. الباور ادابتور ده هو بيشتغل ب 12 فولت زي بطاريه العربيه. انت ممكن تشغل اي باور ادابتور عادي خالص، او تستخدم الباور سبلاي اللي زي ده. يبقى انا بالنسبه لي هشغل الباور ادابتور، هديله كهرباء من هنا، وهنا السوكت. طيب السوكت زي ما احنا شايفين مع بعض حاجه يونيفرسال. حبيت انت تعمل حاجه تانية سبيشال للكنترول لجهاز الانذار، فالموضوع هيبقى سهل. كل فرد او كل سلك طالع منه 2 تيرمينال، واحد عريض والتاني صغير، عشان خاطر في بعض اجهزه الانذار بيكون فيها التيرمينال بتاعها رفيع والتاني بيكون كبير زي ما احنا شايفين مع بعض كده. طبعا مزود هنا عندي زي ليبل لكل سلك من دول، ايه الوظيفه بتاعته او هيتوصل على ايه في جهاز الانذار، زي ما احنا شايفين مع بعض باللغه العربيه عشان يكون الموضوع اسهل بالنسبه لنا كلنا. تمام. ده كده كان ايه شرح سريع للجهاز. طبعا احنا عارفين ان طرق البرمجه بتختلف من جهاز لجهاز، فان شاء الله هيكون في فيديوهات قريب لكل نوع جهاز مختلف وطريقه التوصيل بتاعته والريموت بتاعه والنوع بتاعه وكل التفاصيل الخاصه بيه. هيكون طبعا مزود معاها صوره لجهاز الانذار، صوره للسوكت بتاعه، الالوان بتاعت الكونكتور اللي احنا عاملينها على قد ما نقدر، يعني خلينا تكون الالوان ثابته زي الستاندرد بتاع معظم اجهزه الانذار. يعني الابيض كونتاك ده هتلاقيه في 90% من الاجهزه، الازرق باب، الروز احنا هنا استبدلناه بالبنفسجي اللي هو البامبي في اجهزه الانذار بتاع السرينه. فصل المحرك احنا هنا عاملينه اصفر، في بعض الاجهزه بيكون فيها اصفر واجهزه تانية بيكون احمر، يعني حسب بتفرق من جهاز لجهاز. لكن الستاندرد الثابت اللي هو فرامل وباب وكونتاك الله اكبر الله اكبر، فرامل وباب وكونتاك ومعظم الحاجات الثابته، يعني هتلاقي نفس الالوان هنا بحيث ان انت برضو تبقى ايه شغال عليها. طبعا انا اللون ده بتكلم فيه على اللي هو الترميله الصغيره في السلك، لكن الترميله الكبيره دي ثابته مع لون السلك نفسه. ان شاء الله الفيديو يكون فيه حاجه مفيده بالنسبه لنا. استنوا فيديوهات تاني قريب ان شاء الله بخصوص برمجه كل نوع مختلف من اجهزه الانذار. اتمنى لو في اي استفسارات او في اي اسئله تشرفونا بيها، ان شاء الله نرد عليكم في اقرب وقت. متشكر جدا لوقتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.